راح نسوي جلسة مفيدة للجسد لترحيل كل الألم والسلبيات. الحشيش كل السلبيات، نطلب من جسدنا حب امتنان كل الألم، كل السلبيات، كل التوتر. نكون حاضرين بأجسادنا 100%، متصلين بطاقة الأرض الجميلة. كل شي هو مساهم ومسخر إلنا، كل شي مسخر لهذا الإنسان، كل شي هو مسخر إلنا. هاي الشمس والحشيش كله مسخر. متواصلين مع أمنا الأرض، نفتح نظام.